السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم الفرنسية افيك حياة. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدم لكم درس جديد واللي هو لي برونون غولاتيف كومبوزي. اذا غادي نتعرفوا جميع على لا ديفينيسيون ديال لي برونون غولاتيف كومبوزي، وغادي نشوفوا كذلك لا فونكسيون ديالهم، يعني الوظيفة ديالهم داخل الجملة، وغنشوفوا كذلك لا فورماسيون ديالهم، يعني كيفاش نستعملوهم بطريقه صحيحه وسليمه داخل الجمله. دونك غادي نبداو ب une petite définition pour le pronom relatif. Donc le pronom relatif, c'est un pronom qui permet de relier deux phrases simples entre elles pour créer une phrase complexe. بمعنى ان البرونون relatif واحد الضمير اللي كيسمح لنا نربطو بين جوج ديال الجمل بسيطه باش نحصلوا على جمله مركبه. دابا باش نفهموا مزيان غادي نشوفوا اكزامبل. لاحظوا معايا ليكزامبل فيه جوج ديال الجمل. لا بروميير فراز l'arbre est haut، يعني الشجره عاليه. لا فراز الثانيه nous jouons sous l'arbre، يعني كنلعبوا تحت من الشجره. لاحظوا معايا بان لو مو arbre معاود عندي في الجمله الاولى وفي الجمله الثانيه. اذا غادي نحاول ندمج هاد جوج ديال لي فراز ونحصل على جمله واحده فقط. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ندخل واحد الرابط اللي هو لو برونون غولاتيف كومبوزي لوكيل. دونك غادي تولي عندي الجمله l'arbre sur lequel nous jouons est haut. ودابا غنشوفوا لا فونكسيون ديال لي برونون غولاتيف كومبوزي، يعني الوظيفه ديالهم داخل الجمله. وهنايا عندي دو فونكسيون برينسيبال. غادي نبدا بالاولى لي برونون غولاتيف كومبوزي. باغ اكزومبل lequel, laquelle, lesquels, lesquels servent à relier deux phrases pour éviter la répétition. يعني ان الدور ديال لي برونون غولاتيف كومبوزي هو الجمع بين جوج ديال الجمل بسيطه ونحصلوا على جمله مركبه من اجل تفادي التكرار، يعني ان الجمل اللي جمعنا فيهم بجوج كلمه متكرره. اذا هذه الكلمه المتكرره كنعوضوها بالبرونون غولاتيف كومبوزي. علاش؟ باش نتفاداو التكرار، يعني ما يبقاش عندنا الاسلوب ركيك. اذا غنشوفوا الدور الثاني ديال لي برونون غولاتيف كومبوزي. دونك elle remplace un nom appelé l'antécédent ou les choisi selon la fonction du mot replacé. بمعنى ان الاسم اللي كنعوضوه بالبرونون غولاتيف كومبوزي كيتسمى لونتيسيدون. هذا الاسم كيتسمى، يعني كنطلقوا عليه اسم لونتيسيدون. وكنختاروا لو برونون غولاتيف اللي باغيين نعوضوا به لونتيسيدون كنختاروه على حسب النوعيه ديال لونتيسيدون، يعني من حيث العدد ومن حيث النوع. ودابا غندوزو لا فورماسيون ديال لي برونون غولاتيف كومبوزي، بمعنى التركيب ديال لي برونون غولاتيف كومبوزي داخل الجمله. دونك لي برونون غولاتيف كومبوزي est formé d'une préposition. Par exemple, dans, sur, avec, chez, pour, par, etc. plus lequel, laquelle, lesquels, lesquels, selon le genre et le nombre du nom qu'il remplace. بمعنى إلا كنا غادي نربطو جوج ديال الجمل مع بعضهم ببرونون غولاتيف كومبوزي، فكنسبقوا لا بريبوزيسيون هي الاولى، عاد كنحطوا لو برونون غولاتيف كومبوزي. لا بريبوزيسيون يعني هي الحروف، يعني حروف الجر كي كنقول لهم بالدارجه. باغ اكزومبل عندنا دون، سور، افيك، شي، بور، بار، ايتترا. هما الاولين كنسبقوهم، عاد كنحطوا لو برونون غولاتيف كومبوزي. وهذا التركيب ديال لا بريبوزيسيون بليس لي برونون غولاتيف كومبوزي كيكون حسب النوع والعدد ديال الاسم اللي عوضناه، يعني ديال لونتيسيدون. باش نفهمو مزيان غادي نشوفو دي زيكزامبل.
دونك غادي نبداو بالاكزامبل ا. لاحظوا معايا بان هاد ليكزامبل فيه جوج ديال لي فراز. دونك لا بروميير فراز nous marchons sur la plage بمعنى كنتمشاو على الشاطئ. لا دوزيام فراز j'adore cette plage يعني كتعجبني هاد الشاطئ. لاحظوا معايا بان لو مو بلاج معاود عندي جوج ديال المرات، عندي في لا فراز الاولى وعندي في لا فراز الثانيه. اذا باش نتفادى هذا التكرار غادي ندمج بين هاد جوج ديال لي فراز ونحاول ندخل واحد لا بريبوزيسيون بليس لو برونون ريلاتيف كومبوزي وغادي نشوفوا الجمله كي غادي تولي. دونك لاحظوا معايا j'adore cette plage sur laquelle nous marchons بمعنى كتعجبني هاد الشاطئ اللي عليها كنتمشاو. لاحظوا معايا هنايا بقات عندي اون سول بلاج يعني بقات عندي بلاج وحده، والثانيه عوضناها بلو برونون ريلاتيف كومبوزي. لاحظوا معايا عندي لاكيل. علاش اختاريتها بالضبط؟ دونك لاكيل عندنا فيمينا سانغوليي. علاش؟ لان لو مو بلاج حتى هو فيمينا سانغوليي. دونك اختاريتها على حسب النوعيه. دونك نوعيه فيمينا، وعلى حسب العدد عندي سانغوليي واحد يعني مفرد. اذا لاحظوا معايا بلاج دائما كنسميها لونتيسيدون لان هي اللي عوضناها. سور هي لا بريبوزيسيون يعني حرف جر. laquelle هي لو برونون ريلاتيف كومبوزي. دابا غندوزو ليكزامبل بي حتى هو فيه جوج ديال الجمل. عندي جيم سيت اورديناتور، هذه لا فراز الاولى يعني كيعجبني هاد الحاسوب. لا دوزيام فراز je fais mes devoirs avec l'ordinateur يعني كندير الواجبات ديالي بهاد الحاسوب. لاحظوا معايا عندي لو مو اورديناتور حتى هو عندي معاود في الجمله الاولى وفي الجمله الثانيه. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ندخل بريبوزيسيون بليس برونون ريلاتيف كومبوزي وغادي ندمج الجملتين بجوج. اذا غادي تولي عندي الجمله j'aime l'ordinateur avec lequel je fais mes devoirs. اذا كيعجبني الحاسوب اللي بيه كندير الواجبات ديالي. لاحظوا معايا لورديناتور هو لونتيسيدون لانه هو الكلمه اللي عوضناها بلو برونون ريلاتيف كومبوزي lequel. دونك avec هي لا بريبوزيسيون و lequel هي لو برونون ريلاتيف كومبوزي. ودابا غنشوفوا في حاله الا كانت عندنا la préposition هي a. Donc avec la préposition a et les locutions prépositionnelles composées de a, les pronoms relatifs composés sont modifiés et deviennent. Donc avec a au masculin singulier devient auquel. Féminin singulier à laquelle. Masculin pluriel auquel. Féminin pluriel auquel. لاحظوا معايا في حالة إلا كان عندي حرف الجر اللي هو أ أو العبارات اللي كيكون فيهم في الأخير ديالهم أ لي برونون ريلاتيف كومبوزي كيوليو كيتكتبوا بهذا الشكل. إلا كان عندي ماسكولين سانغوليي ما كنكتبوش ا بلس لوكيل، هذا فو. دونك كنديرو اوكيل بهذا الشكل اللي كتبت لكم في الطابلو. الا كانت عندنا ماسكولين بلوريال كنكتبوها اوكيل افيك اس على فان. الا كانت عندنا فيمينا سانغوليي كتولي ا لاكيل. في فيمينا بلوريال كتولي اوكيل. دونك هذه كا بارتيكولير. الا كانت عندنا لا بريبوزيسيون ا سابقه لو برونون ريلاتيف كومبوزي اذا كنكتب لي برونون ريلاتيف كومبوزي بهذا الشكل اللي عطيتكم في الطابلو. يعني ça dépend le genre et le nombre. وباش نفهمو مزيان غادي نشوفو دي زيكزامبل. دونك pour la première exemple A عندي فيه جوج ديال لي فراز.
la première phrase j'adore ce film معنى كيعجبني هذا الفيلم. La deuxième phrase je pense souvent à ce film بمعنى كنفكر غالبا في هذا الفيلم. لاحظوا معايا بأن عندي ce film متكرر في الجملة الأولى وفي الجملة الثانية. لاحظوا معايا كذلك في الجملة الثانية عندي une locution prépositionnelle composée اللي هي souvent à. دونك عندي فيها préposition فيها à. إذن غيكون عندي le pronom relatif composé se forme auquel. إذن الجملة غتولي j'adore ce film auquel je pense souvent. علاش بالضبط حطيت auquel؟ auquel لأن عندي le mot ce film عندي masculin singulier. donc auquel غتولي masculin singulier حتى هي. دونك غادي نشوفوا ليكزامبل بي عندي فيه حتى هو فيه جوج ديال الجمل. دونك لا بروميير فراز سي بروجي سون فيني بمعنى هاد المشاريع كملوا. La deuxième phrase, elle a consacré du temps à ses projets. إذن كرس الوقت لهاد لي بروجي. لاحظوا معايا بأن عندي سي بروجي معاودة عندي في الجملة الأولى وفي الجملة الثانية، وعندي كذلك عندي لا بريبوزيسيون à. إذا لو برونون رولاتيف كومبوزي اللي غادي نعوض به سي بروجي سي بروجي غيولي اوكيل افيك اس على فان. علاش درت اوكيل؟ لان عندي سي بروجي عندي بلوريال وعندي هما ماسكولين بلوريال. دونك اوكيل غتكون ماسكولين بلوريال حتى هي. غتولي عندي الجمله سي بروجي اوكيل elle a consacré du temps sans fini. بمعنى هاد المشاريع اللي كرس ليهم الوقت راهم كملوا. ودابا غنشوفوا في حالة إلا كانت عندنا لا préposition هي de. donc avec la préposition de et les locutions prépositionnelles composées de de, par exemple près de, proche de, à côté de, etc. les pronoms relatifs composés sont modifiés et devient. Le masculin singulier devient duquel. Masculin pluriel duquel avec s à la fin. Féminin singulier de laquelle. Féminin pluriel desquels. إذن هذا هو الشرط. إذا كان عندنا la préposition de فراه كنكتبوا les pronoms relatifs composés بهذا الشكل اللي عندنا في الطابلو. وباش نفهموا مزيان غنشوفوا هاد ليكزامبل. دونك في هاد ليكزامبل كاينين دو فراز. pour la première phrase il vit dans cette maison بمعنى كيعيش في هاد الدار. la deuxième phrase à côté de cette maison il y a une église يعني بالقرب من هاد الدار كاينه كنيسه. لاحظوا معايا سيت ميزون معاوده عندي في الجمل بجوج. لاحظوا معايا كذلك في الجمله الثانيه عندي à côté de. اذا هذه لوكيسيون بريبوزيسيونيل كومبوزي يعني فيها de. اذا لاحظوا معايا كي غادي تولي عندنا البرونون رولاتيف كومبوزي. غتولي عندي في الجمله il vit dans cette maison à côté de laquelle il y a une église. de laquelle هي le pronom relatif composé اللي درت في la phrase. علاش درت de laquelle؟ علاش؟ لان عندي la maison féminin singulier. donc laquelle حتى هي غتكون féminin singulier. Notez bien, avec une personne, on utilise de préférence
qui au lieu de lequel, laquelle, lesquels, lesquels. لاحظوا معايا إلا كانت عندي l'antécédent une personne فمن الأفضل أني نعوضها par qui عوض ما نعوضها بلي زوترو pronoms relatifs composés اللي هما lequel, laquelle, lesquels ولا lesquels. غناخدو exemple باش نفهمو مزيان. Je m'entends bien avec ses collègues. لاحظوا معايا ses collègues هو l'antécédent وعندي هنايا une personne. دونك غادي إما نعوضها par lesquels ولا avec qui ولكن من الأفضل أني نعوضها par avec qui. لاحظوا معايا ce sont des collègues avec lesquels avec qui j'entends bien. دونك عندنا الاختيار بيناتهم بجوج ولكن من الأفضل أني نعوضها par avec qui. ودابا غادي نخدمو اكزرسيس باش نثبتو به المعلومات اللي شفنا في هذا الدرس. لانتيغي من هذا الاكزرسيس هو نحطو شاك برونون غولاتيف كومبوزي في المكان المناسب ليه، ولكن خصنا نردو البال لو جونغ اي لو نومبر ديال لانتيسيدون. غادي نقرا لا كيستيون. Complétez les phrases suivantes avec les pronoms relatifs composés suivants. Sur qui, devant laquelle, sur laquelle, avec qui, pour lesquels, près duquel, auprès de qui, par laquelle, auquel, auquel. La première phrase, les solutions vides, je pense, ne sont pas toujours les meilleures. La phrase 2, mon frère est une personne vide, je peux toujours compter. La phrase 3, tu me verras facilement. La serviette de la plage vide, je suis installée et rouge. La phrase 4, la rue vide, je passe pour aller travailler très fleuri. La suite, la phrase 5, la boulangerie vide, je t'attends et sur le point de fermer. La phrase 6, le quartier vide, tu habites, est très vivant et propose toujours des activités. La phrase 7, ma mère est celle vide, je me renseigne pour tout. La phrase 8, il y a de nombreux virus vide, il existe un vaccin. La phrase 9, si la personne vide, elle a passé les meilleurs moments de sa vie. La phrase 10, c'est un thème vide, je ne connais rien. Au d'abord, نشوفوا les réponses. Pour la première phrase, les solutions auxquelles je pense ne sont pas toujours les meilleures. لاحظوا معايا les solutions هي l'antécédent. auquel هي le pronom relatif composé اللي كيعوض لينا les solutions. لاحظوا معايا بان les solutions هنا عندنا féminin pluriel. داكشي علاش حطيت auquel لان حتى هي féminin في pluriel فيها es à la fin. D'abord غندوز la phrase 2. Mon frère est une personne sur qui je peux toujours compter. لاحظوا معايا عندي mon frère هي l'antécédent وهنا l'antécédent جاتنا personne يعني شخص داكشي علاش درت كي. لاحظوا معايا sur qui. لاحظوا معايا بان لا بريبوزيسيون كنختارها على حسب السياق ديال الجمله. La phrase 3, tu me verras facilement. La serviette de la plage sur laquelle
je suis installée est rouge. لاحظوا معايا بأن la serviette هي l'antécédent. عوضناها sur laquelle. Donc la serviette féminin singulier. Donc درنا sur laquelle féminin singulier. تهي. La phrase 4. La rue par laquelle je passe pour aller travailler est très fleurie. لاحظوا معايا عندي la rue هنايا féminin singulier. donc حطيت laquelle حتى هي féminin singulier. par يعني بواسطة يعني الشارع اللي انا كندوز منه الخدمة. اذا هنايا par يعني اختاريتها على حسب السياق ديال الجملة. دائما لا بريبوزيسيون كنشوفوا السياق ديال الجملة المعنى ديال الجملة عاد كنحطوا لا بريبوزيسيون. La boulangerie devant laquelle je t'attends est sur le point de fermer. لاحظوا معايا la boulangerie هنا عندي féminin singulier. donc laquelle تاهي féminin singulier. La suite, la phrase 6. Le quartier près duquel tu habites est très vivant et propose toujours des activités. لاحظوا معايا le quartier هو l'antécédent. عندنا masculin singulier. عوضته بالpronom relatif composé duquel. علاش؟ لأن عندي حتى هو masculin singulier. لاحظوا معايا près هي la préposition ودائما كنختاروها من حيث السياق ديال الجملة. La phrase 7. Ma mère est celle auprès de qui je m'en renseigne pour tout. لاحظوا معايا ma mère هي l'antécédent و l'antécédent هنا عندي une personne. داكشي علاش عوضتها بالpronom relatif qui. باش عندي auprès de qui. La phrase 8. Il y a de nombreux virus pour lesquels il existe un vaccin. لاحظوا معايا virus هو l'antécédent. هنا عندنا masculin pluriel. داكشي علاش عوضتو بالpronom relatif composé lesquels حتى هو masculin pluriel. لاحظوا معايا la phrase 9. Si la personne avec qui il a passé les meilleurs moments de sa vie. لاحظوا معايا l'antécédent هي la personne. donc هي l'antécédent في حد ذاتها personne يعني شخص. donc غادي نعوضها بكي و avec على حسب السياق ديال الجملة وشنو فهمنا منها. La phrase 10. C'est un thème auquel je ne connais rien. لاحظوا معايا عندنا un thème هو l'antécédent. عندنا masculin singulier. داكشي علاش درنا auquel حتى هو pronom relatif composé masculin singulier. وتا لهنا نكونوا سالينا الدرس. نتمنى تكونوا استفدتوا منه فهمتوا جميع القواعد اللي فيه. ما تنساوش اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو كذلك مع اصحابكم باش تعم الفائدة. Merci de votre attention. ان شاء الله نتلاقاو في une nouvelle vidéo ومع درس جديد. Merci.